بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في حلقة اليوم سوف أتحدث عن fingerprint matching in Python، أي مقارنة البصمات في بايثون. لدي هنا على سبيل المثال صورة لبصمة إصبع. هذه البصمة أريد أن أعقد مقارنة بينها وبين مجموعة من البصمات الأخرى موجودة داخل هذا المجلد، لكي أحدد الصورة المطابقة أو البصمة المطابقة بين هؤلاء البصمات والبصمة الأصلية. سأطلق على هذه البصمة هذه السورس ايمج، وهذه البصمات ستكون التارجت ايمج. أولا قبل البدء في كتابة الكود سأدخل البصمة الأصل السورس ومجموعة البصمات الموجودة في هذا المجلد داخل مجلدات المشروع. أقوم بتحديد المجلد والصورة كالتالي، وبعدها رايت كليك وأستخدم هنا كوبي، وأذهب إلى البروجكت تاب، وهنا في هذه المنطقة رايت كليك واستخدم بيست لصق. يسألني هنا هل تريد لصق هذا المجلد وهذه الصورة؟ أضغط أوكي. هنا بيضع المجلد الذي يحتوي على الأربع صور ويضع لي الصورة test.tif. بعدها أغلق البروجكت تاب وأفتح نافذة تيرمينال، ثم أكتب الأمر التالي لتثبيت مكتبة كمبيوتر فيجن. فبكتب هنا pip install opencv python وأضغط مفتاح الإدخال انتر. يقوم بتثبيت مكتبة كمبيوتر فيجن، وهنا تاني رسالة requirement already satisfied، أي أن هذه المكتبة تم تثبيتها قبل ذلك. نغلق نافذة تيرمينال ثم نتجه لكتابة الكود. نستورد مكتبة كمبيوتر فيجن، فبكتب هنا import كمبيوتر فيجن 2، وبعدها استورد مكتبة OS، فبكتب هنا import OS أي المكتبة الخاصة بالاوبريتنج سيستم. ثم هنا أعمل متغير اسمه source image كمبيوتر فيجن image read، اقرأ الصورة الموجودة عندي في ملفات المشروع واسمها test.tif. بنفتح البروجكت هنا تاب ونجد هذه الصورة التي سوف أستخدمها كسورس كمصدر، أي الصورة التي سأعقد من خلالها المقارنة. بعدها سكور يساوي 0، بعدها متغير آخر اسمه image يساوي none، وأكتب هنا الكي بوينتس 1 والكي بوينتس 2 والماتش بوينت none، يعني أفرغ القيم الموجودة، وهذا على افتراض أن البرنامج سيتم إعادة تشغيله أكثر من مرة. فبفرغ هنا القيم الموجودة في هذه المتغيرات. كي بي 1 برمز لها للكي بوينتس التي سوف توجد على الصورة الأولى، والكي بوينتس 2 هنا متغير سوف استخدمه للحصول على الكي بوينتس النقاط الموجودة على الصورة الثانية. والمتغير ام بي هو اختصار ل match points، أي النقاط التي تم مقابلة بينهما أو عقد مقارنة بينهما من كلا الصورتين، الصورة السورس والصورة التارجت. بعدها هنا بعمل حلقة تكرارية for file in، يعمل حلقة تكرارية هنا للملفات الموجودة داخل الاوبريتنج سيستم في الليست دايركتوري داتابيز، أي هذه الداتابيز. فهنا بحصل على الصور داخل هذا المجلد كليست قائمة، ولذلك أنا وضعت هنا سكوير براكتس، ووضعت هنا حلقة تكرارية داخل السكوير براكتس للحصول على الصور الموجودة داخل مجلد داتابيز. وكتبت هنا أقصى عدد للصور التي ستحصل عليها. الصورة 1 الاندكس الخاص بها 0، الصورة رقم 2 الاندكس الخاص بها 1، أما الصورة رقم 3 الاندكس الخاص بها 2، أما الصورة الرابعة الاندكس الخاص بها 3. ولذلك أنا كتبت هنا 3 أي العدد الأقصى، ويمكن أيضا حذف 3 والكود سيعمل معك بشكل طبيعي. بعدها هنا هيعمل لي تكرار للصور الموجودة داخل هذا المجلد صورة بصورة، فلذلك سأضع صورة بصورة داخل التارجت ايمج لكي أعقد عليها المقارنات. أعمل كرييتنج لمتغير اسمه سيفت لكي أستخدم الميثود سيفت من داخل الكمبيوتر فيجن وأعمل كرييت للسيفت. هنا الميثود سيفت هي اختصار لسكيلينج انفاريانت فيتشر ترانسفورم الجوريزم، يعني هو عبارة عن خوارزمية للتحويل السكيل الموجود الخاص بالصور ويجعل السكيل ثابت. طبعا شرح هذا الميثود ان شاء الله سأترك لك رابط يوضح لك ما معنى السيفت والخوارزم ده طبيعة عمله. وبعدها هنا بحدد الكي بوينتس
من الصورة الأولى والديسكريبشن أيضا من الصورة الأولى من خلال ميثود موجودة داخل الميثود سيفت وهي ديتكت اند كامبيوت. بعدها هنا بستخدم أيضا كي بي 2 أي الكي بوينتس للصورة الثانية والديسكريبشن للصورة الثانية. سأحصل على قيم هذه المتغيرات من الميثود ديتكت اند كامبيوت من الصورة تارجت. بعدها هنا بعمل ماتشز ما بين الكي بوينتس والديسكريبشن الخاص بالصورة الأولى والكي بوينتس والديسكريبشن الخاص بالصورة الثانية من خلال فلان بيست ماتشر. والفلان بيست ماتشر أو المصطلح Fast Library for Approximate Nearest Neighbors، يعني نستخدم خوارزمية خاصة بعملية البحث السريع عن أقرب مجموعات متقاربة في الأبعاد الموجودة في كلا الصورتين. وإن شاء الله سأترك لك رابط يوضح لك وصف لهذه الميثود اللي هي فلان بيست ماتشر وكيف تستخدم في التقريب بين الصور وبعضها. الماتشر ده يعني باختصار هو مثلا بيكون عندي الصور موجودة على أبعاد مختلفة والاتجاه أيضا مختلف عن بعضه، يعني ممكن ألتقط صورة أو بصمة كما أرى في هذه الصورة، صورة في اتجاه والأخرى في اتجاه، لكن الصورتين فيهم نوع من التطابق. فبالتالي الماتشر هنا بيحاول ان هو يبحث عن هذه النقاط بينها وبين بعض وبيعمل لها هنا فليبنج وايضا بيعمل لها روتيت بحيث ان هو يحصل على التطابق حتى وان كان فيه روتيشن او فيه فليبنج او استدارة للصور. بعدها هنا بننشئ متغير خاص بقائمة للماتشنج بوينتس للنقاط حصل فيها اتصال او اتفاق ما بين الصورتين، فبنضع هنا في داخل ليست قائمة اسمه MP وMP اختصار لي ماتشنج بوينت بين الصورتين في حلقة تكرارية التالية. فبنعمل هنا حلقة تكرارية for P وQ in matches للنقاط ال P وال Q في الماتشز. هنا هنرى if ال P distance لو وجدت التباعد أقل من 10% من التباعد في الصورة الثانية، في هذه الحالة إذا أضف قيمة ال P للماتش بوينتس عندي أي هذه القائمة. بعدها هنا الكي بوينتس هضعها تساوي 0. وبعدها هنا إذا وجدت عدد الكي بوينتس في الصورة الأولى أقل من أو يساوي الكي بوينتس في الصورة الثانية، في هذه الحالة ضع الكي بوينتس يساوي عدد النقاط الموجودة في الصورة الأولى، يعني باخد بأقل عدد من النقاط. بعدها else إذا وجدت غير ذلك، يعني هذه الدالة نتج عنها إن الكي بوينتس عدد النقاط في الصورة الثانية أقل من عدد النقاط في الصورة الأولى، ففي الحالة هذه بنجعل الكي بوينتس عدد نقاط التشابه هنا هو أقل عدد نقاط موجودة في الصورة الثانية. بعدها هنا بعمل هنا جملة شرطية if len إذا وجدت عدد الماتشنج بوينتس مقسومة على الكي بوينتس في 100 أكبر من السكور، في هذه الحالة السكور بيساوي لين عدد النقاط الموجودة في الماتشنج بوينتس مقسومة على الكي بوينتس في 100. بعدها هنا بطبع دي عبارة بأن حصلت على أفضل ماتش عندي، أفضل تطابق the best match، وأذكر بعده اسم الفايل اسم الملف الذي حدث عليه تطابق، لأن احنا هنا بنعقد التطابق على حسب أعلى نسبة سكور باخدها أو أعلى نسبة تطابق بين الصورتين، وليس يشترط أن تكون الصورتين متطابقتين، ولكن نحصل على أعلى نسبة تطابق بين الصورتين. بعد كده print the score اطبع ليها السكور، فبنحول السكور من متغير هنا انتجر إلى متغير string لكي يتم طباعته. بعد كده نضع في متغير ننشئ هنا متغير اسمه result من الكمبيوتر فيجن، بناخد هنا الصورة السورس الايمج وبنرسم عليها الكي بوينتس 1، وبناخد الصورة التارجت اللي موجودة في الحلقة التكرارية هذه، لأن طبعا هو هياخد عنده 4 صور، هو هياخد صورة بصورة، بياخد الصورة اللي هي تم اختيارها كأعلى سكور. وبعدها عندي هنا المتغير result بنضع بداخله resize، بنعمل تحجيم للصورة، فبنضع الصورتين داخل صورة واحدة في المتغير result، وهذه الصورة بنحدد أبعادها على الإحداثي X وعلى الإحداثي Y، بنجعل البعد على الإحداثي X هنا 2.5 وعلى الإحداثي Y هو 2.5 أيضا، يعني إحداث العرض وإحداثي الطول كأنهما صورة واحدة. بعد كده هنا
ايمج شو، بنستخدم الايمج شو من الكمبيوتر فيجن لكي نعرض الصورتين بالسايز بالحجم اللي احنا حددناه. الخطوه رقم 32 وايضا مرسوم عليها الكي بوينتس والماتشنج حسب الخطوه 1 و3. بعدها بستخدم الويت كي لانتظار اي ضربه من ضربات لوحه المفاتيح لكي يقوم بتنفيذ الامر التالي بغلق نافذه الخاصه بالصوره. وبعدها هنا يوقف الحلقه التكراريه for PQ in matches ويحدث لها هنا بريك حتى لا يستمر في الحلقه وعقد مقارنات بينه وبين الصور الاخرى. لنرى ذلك الكود نضغط على رن لكي نرى النتيجه. هنا عقد مقارنه ووجد هنا الصورة المطابقة، الصورة السورس تتطابق مع الصورة التي سنعرف اسمها حالا، وهنا وضع عليها الكي بوينتس والماتشنج بوينتس بينها وبين بعض ملونة. بنغلق نضغط اي مفتاح من لوحة المفاتيح. اعطاني هنا ذا بيست ماتش، قال لي بيست ماتش هنا الصورة رقم 3. الصورة رقم 3 هي الصورة المطابقة للصورة السورس عندي، وقال لي السكور هنا هذه اعلى نسبة سكور حصلت عليها، وبناء عليها بيعتقد ان الصورة رقم 3 هي الصورة المطابقة. لو فتحنا هنا نرى هذه الصورة التيست اي الصورة السورس، وهذه الصورة رقم 3 بنجد ان الصورتين فعلا مطابقين. لو احنا فتحنا الصورة التيست كده اي ودي الصورة رقم 3 وقربناهم من بعض هنلاقي فعلا هنا نسبة التطابق عالية، بل هي نفس الصورة. بالتالي هذا الكود بيستخدم لإيجاد أعلى نسبة تطابق بين الصور وبعضها. إن شاء الله سأترك لك رابط هذا الكود، وسأترك لك أيضا قاعدة بيانات كبيرة جدا تحتوي على صور لبصمات الأصابع موجودة، يوجد بداخلها 6000 بصمة إصبع. هنا هذا الفولدر أركايف، هنا بداخل الفينجر. بجد هنا في الواقع عندنا هنا فولدر اسمه الترد بيحتوي على صور في الواقع عند التقاطها بيحدث لها تشوهات. التشوهات ممكن تكون تشوهات ايزي خفيفة مثل هذه التشوهات، يعني مثلا عند التقاط بصمة الأصبع من خلال الجهاز ممكن يحدث تشوه للبصمة كما نرى. فإذا الصورة هنا حصل لها ديستورشن هنا أو تشويه، ويمكن أيضا استخدامها في عقد المقارنات. سنجرب أيضا هذه الصور التي بها تشوهات أكثر وهي موجودة داخل المجلد هارد، وهل يا ترى الكود سيعقد مقارنات وسيصل إلى صاحب هذه البصمة. أيضا هنا صور بها تشوهات ميديم معتدلة أيضا سنستخدمها كصور سورس. يبقى إذن الصور سورس مرة هاخد صورة من هذا المجلد اللي هو الإيزي، الصور سهلة التشويه أو خفيفة التشويه، وأيضا سأخذ صورة من الصور الهارد اللي هي صعبة التشويه أو شديدة التشويه، وأيضا هاخد صورة من الميديم اللي هي متوسطة التشويه، وسأعقد مقارنات بينها وبين الصور الموجودة داخل المجلد ريال الحقيقي الذي يحتوي على 6000 كما أرى، وسأستخدمها في الكود الذي كتبته هنا كتارجت ايمج، وسأرى هل يمكن التوصل إلى صاحب البصمة الموجودة، وبالتالي يمكن استخدام هذا الكود لأغراض مثلا بصمة الإلكترونية. لو حضرتك عايز تكتب كود خاص بأخذ البصمة الإلكترونية في تحديد ساعة الحضور والانصراف، فيمكنك استخدام هذا الكود داخل جزئية أخرى كبيرة خاصة بالبرنامج الذي تستخدمه في عمل الحضور والانصراف باستخدام الماكينة التي تلتقط الحضور والانصراف، أو تستخدمها في مجال الأدلة الجنائية التي من خلالها بنحدد اسم الشخص أو المتهم صاحب البصمة، يمكن تحديده من مجموعة البصمات الموجودة. لو عندي مثلا 6000 أو 10000 أو 12000 بصمة موجودة، ممكن أستخرج صاحب البصمة من هذه أي عدد من البصمات. لا يشترط العدد الذي ذكرته، ولكن هنا السرعة أو الوقت الذي سيستغرقه الحاسب في عقد هذه المقارنات باستخدام هذا الكود بيعتمد على البروسيسور المشغل والذاكرة لديك. أيضا يمكن استخدام هذه البصمات في مجال الخزائن
فتح الخزائن الحدية التي تعتمد على البصمات، وأيضا في الفنادق التي تعتمد على فتح الأبواب باستخدام البصمات، أو أي جهاز أو معدة تستخدم بصمة الإصبع في أداء بعض المهام. إن شاء الله سأترك لك رابط هذا الكود، وأيضا قاعدة البيانات البصمات هذه لعمل مقارنات بينهما إن شاء الله. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.